اللهم إنا هذا اليوم الذي شرفتنا فيه بولاية وليك علي صلى منا عليه وجعلته أمير المؤمنين وأمرتنا بموالاته وطاعته وأن نتمسك بما يقربنا إليك ويزلفنا لديك أمره ونهيه. اللهم قد قبلنا أمرك ونهيك أطعنا لنبيك وسلمنا ورضينا فنحن موالي علي صلى لما عليه ونولياه كما أمرت نوالي ونعادي من يعادي ونبرأ ممن يبرأ منه ونبغض من أبغضه ونحب من نحبه وعلي صلى الله عليه مولانا كما قلت وإمامنا بعد نبينا صلى الله عليه وآله كما أمرت بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الآخرة والأولى ورب الأرض والسماء دي لا يضر مع اسمه كيد الأعداء وبها تدفع كل الأسواق وبالقسم بها يكفى من استكفى. الله أنت رب كل شيء وخالقه وبارئ كل مخلوق ورازقه ومحصي كل شيء وعالمه وكافي كل جبار وقاصمه ومعين كل متوكل عليه وعاصمه وبر كل مخلوق وراحمه ليس لك ضد فيعاندك ولا ند فيقاومك ولا شبيه فيعادلك تعاليت عن ذلك علوا كبيرا. اللهم بك اعتصمت واستقمت وإليك توجهت وعليك اعتمدت يا خير عاصم وأكرم راحم وأحكم حاكم وأعلم عالم من اعتصم بك عصمته ومن استرحمك رحمته ومن استكفاك كفيته ومن توكل عليك منته وهديته سمعا لقولك يا رب وطاعة لأمرك. اللهم أقول وبتوفيقك أقول وعلى كفايتك أعول وبقدرتك أطول وبك أستكفي وأصول فاكفي
واكفني اللهم وأنقذني وتولني وأسلني وعافني ولأمني وخذ لي وكن لي بعينك ولا تكن علي. أنت ربي عليك توجهت وإليك أأبت وإليك الرصير وأنت على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين كما فضلنا في دينه على من جحد وألد وفي نعيم الدنيا ولا كفيل ممن عمد. وهبانا بمحمد النبي صلى الله عليه وآله وشرفنا بوصيه وخليفته في حياته وبعد مماته أمير المؤمنين. اللهم بن محمد صلى الله عليه وبيولا كما أمر وعليا صلى الله عليه مولانا كما قلت ونحن معالي وقول